ده ما يتعلق بأحمد عز. ما يتعلق بعلاء وجمال مبارك، محكمة جنايات الجيزة قررت تأجيل نظر القضية الخاصة بالتلاعب في البورصة، والمتهم فيها نجلي رئيس الجمهورية السابق وسبعة من المسؤولين الآخرين في القضية المرتبطة بمجلس إدارة البنك الوطني. ده تم التأجيل ليوم 9 يونيو. حبيب العدلي، النهارده محكمة جنايات الجيزة قررت انها تأجل اولى الجلسات الخاصة بمحاكمة حبيب العدلي وزير الداخلية الاسبق بتهمة الكسب غير المشروع اللي قيمته 181 مليون جنيه. التأجيل تم لجلسة يوم 10 يونيو. النهارده في تأجيل مرتبط بسياق التطورات ربما الخاصة بملف حسين سالم والخطوات اللي بيتم التعامل فيها أو التواصل فيها مع النيابة العامة لتصفية كل هذا الملف. محكمة جنايات اسكندرية قررت النهارده تأجيل نظر قرار منع رجل الأعمال الهارب حسين سالم وأسرته من التصرف في أموالهم لجلسة يوم 10 يونيو اللي جاي. وده هيبقى جزء كمان من سؤال النهارده هنطرحه في فقره من فقراتنا الرئيسيه. هل من الممكن ان التسويه تكون تمت او يتم الاستقرار عليها لغايه يوم تاريخ هذه القضيه، يوم التأجيل اللي هو 10 يونيو؟ ده هنحاول نعرفه النهارده في الحلقه. ما يتعلق برشيد محمد رشيد، ويبدو انها كمان